خوتي قبل ما تبدا هاد الفيديو ان شاء الله max de partage باش هاد la vidéo تلحق كاع le maximum تاع الناس، كنت les gaming، الناس اللي يحبوا ال game وماذا بيهم يشاركوا في des wallets، des giveaways تاع des wallets. ان شاء الله بارطاجيو max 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 max، ما تبخلوناش. Bon visionnage. السلام عليكم l'équipe، c'est كاتونتيان. كي راكم دايرين؟ لاباس؟ والله الحمد لله، ça va très bien. La dernière fois درنا giveaway، الحمد لله، درنا tirage au sort تاع deux gagnants، كانت كاين فولف دي زاد وبلانكو، خيروا les games تاعهم اللي راهم حابينهم، شريناه، درنا ال giveaway، شراو le jeu تاعهم. Ça nous a fait vraiment plaisir. كاينه une autre annonce، كاينه une autre annonce ان شاء الله. خونا علي بكي يا خويا، الله يقوي خيره ولا يكثر خيره، راه دار لكم giveaway ان شاء الله للقناه. ال tirage ان شاء الله يكون le 27 ماي مع هاد le mois، le 27، à condition. سبحان الله، دار à condition، دار حاجة une condition كيما يقول لك، القناة تاع ايجل طونتيان تلحق 2000 مشترك. تقولوا 2000 مشترك، كيفاش تلحقها في un mois؟ حنا شفنا ناس لحقوا 500 في un mois. Giveaway تاع 100 دولار، 100 دولار واحد يديه، 100 دولار واحد يديه. ولا دوك نزيدو نشوفو مع علي، نشوفو بالك زوج يدو 50 دولار في 50 دولار Steam Wallet، يعني 100 دولار. تقلش روحك خويا، تقلش روحك، تشري joli بغيت تقصر، والله يسهل عليك، à condition تلحق القناة تاع ايغا 31 تلحق 2000 مشترك الى غاية 27 من شهر ماي 2018. Les conditions تاع l'inscription ساهلين مالي comme d'habitude. في هاد la vidéo en bas في la description، en bas في le chat، ديرو je participe وتزيد معاها ال ID تاعك تاع Steam، ou bien نهار le tirage دير معاك ال ID تاع Steam. جماعة اللي يسجلوا deux fois يتقصاو، جماعة اللي ماشي abonnés في القناة ايجا 31 يتقصى، ومشي غير في القناة تاع ايجا 31، لازم يكون abonné في القناة تاع علي بكي وتاع ايجل 31، وزيد تاع المارياتشي. علاه هلا زيد تاع المارياتشي خويا، 100 دولار خويا، 100 دولار. سبحان الله، c'est alléchant، حاجة شابه هادي، ماهيش حاجة تاع زوج دور ولا. Alors les نهار le tirage تاع la vidéo، le tirage تاع les gagnants في la vidéo، في le live، le tirage لازم تكون حاضر في le live. ما تكونش حاضر نفوتو، نعيطو لك trois fois في ال live، نديرو le tirage، خرجت نعيطو لك trois fois، quatre fois، ما تبانش، next. و next يكتبوها كاع، كي انا نكتبها ولا نقول انا next. جماعة اللي يكونوا حاضرين في ال live وما يديروا next، نعيطوا لك ما تبانش، الله غالب نصوتي، باش هكا حتى واحد ما نزعفوا واحد، parce que غادي تكون كاينه فيديو. في هاد la vidéo هادي غادي نقولوا bon déjà راهي la date le 27، ça veut dire c'est fixé، بصح تكون كاينه une vidéo باش ندير لكم un rappel باللي راه كاين le tirage تاع ال jour. J'espère تكونوا فهمتوا هاد ال giveaway. دعم القنوات، سبحان الله، هذه نوع من انواع دعم القنوات، والله يكثرها على خير علي بكي خويا، خيره علي بكي. C'est la deuxième fois اللي راه يعاون في ال giveaway، وهذا ال giveaway هذا راه lui-même داره lui seul. وراه كاين giveaway تاع 10 dollars من عند المارياتشي pour les 1000 dollars, pour les 1000 abonnés, pour les 1000 abonnés تاع المارياتشي. وكاين giveaway تاع المارياتشي في النهار يلحق 1000 abonnés كاينه wallet تاع 10 dollars. هكا خاوتي، الى عندكم شي استفسارات نجمو تقولوهم لي في الاستفسارات، تقولهم لي مع كلمة je participe، يعني اللي راه باغي يشترك ويكون عنده استفسار يقول هنا، ما كاين حتى مشكل. واش نقول لكم، bonne chance à tout le monde. على بالي هذا الشيء يفرح، على بالي بلي هذا الشيء يفرح، possible هذا الشيء يفرح. واش نقول لكم، ان شاء الله bonne chance pour tout le monde، وان شاء الله ما نزعفوا حتى واحد، au contraire باغي نفرحوا الناس. يا ما نعرفش over.